الرابطة المحترفه الاولى ويكون فريق ينجم ينافس وينجم يلعب، خاطر نجم يعمل des exploits الفريق هذا. شفنا وكنت قلت لك انا في ال mi-temps على l'agressivité، على ال volonté تاع الملاعبيه و l'excès، قلت لك فما excès تاع agressivité. شفنا الورقة الحمراء كيف جات، كره عند gardien، tellement الملاعب veut bien faire صغير، مشى مع geste زايد، خذا ورقة حمراء، خلى اصحابه ب10. donc هنا الفريق هذايا ما نجمش يمشي لبعيد به الملعب التونسي، معناها obligatoirement لازم يكون فما انتدابات، مستحيل ما تنجم، معناها لازم فما minimum، معناها ولاد صغار صحيح تشبب، تدخل نشب وتدخل ملاعبيه، معناها التجربة نجحت مع النادي البنزرتي مثلا، لكن الملاعبيه دخلوا بشويه، زوز ملاعبيه، ثلاثة ملاعب، فما des joueurs cadres، فما des joueurs de qualité. اما تجيش تشبب 70 80% من الفريق وفي des postes clés وما عندكش ملاعبيه des joueurs cadres، ما تنجمش، ما تنجمش. bon صحيح راهو فما حاجة اخرى، معناها ال contexte نتاع الملعب التونسي اليوم والجو اللي يعيش فيه، كيفاش تحب الملاعب يعطيك في وسط ال terrain؟ يا اخي الملاعب عايش وحده، الملاعب اللي قاعد يلعب في الملعب التونسي باللي يعمل عايش وحده، المدرب والاطار الفني باللي يحاول عايشين الوضعيه، بعد يقول لك بعثت الملاعبيه نتاعي ما ينجمش. بالضبط. واليوم المشكلة في الملعب التونسي، ما نعرفش انا les détails، est-ce que القائمة طاحت ما طاحت، ما فماش visibilité القدام، معناها الناس مش عارفه رواحها وين ماشي. باش يجي رئيس جديد، المدرب، نحكيو عن المدرب اليوم الاسعد الدريدي، est-ce que يعرف روحه وين ماشي؟ باش يجي président جديد، باش يقعد الاسعد الدريدي، باش يجي مدرب اخر، باش يكمل مش باش يكمل، معناها الرؤية مش واضحه. مش واضحة بالكل، وهذا اخطر حاجه. كنا نحكيو شو ال parallèle معناها مع الترجي، ترجي استراتيجي واضحه، ماهوش résultat ponctuel نتاع ماتش باش يخليك تعمل اختيار، تخلي مدرب تنحي مدرب، فما استراتيجية ونعرف روحي وين ماشي. الملعب التونسي اليوم ما يعرفش، الملاعب ما يعرفش روحه، المدرب ما يعرفش روحه وين ماشي.